الزول مرحبا يسوان يا سيمان وين غاركولا ديني رمضان السادي رمضان مربوح ان شاء الله. وين اي بدين فلانا غطاس الحوايج ونا وندي وين لهنا وندي وين الصحة وندي وين يوكين تتمني ان شاء الله. ما كتوي مساكي بوغا وند دروسات بوغا وند ثمثوت وفرح اني غاوند شربة فريك ان شاء الله هاي تفهم متاكرة parce que شربة الا ديك وجديد. احلى سلام، احلى تحية لاحلى احباء. نقول لكم رمضان مبارك، رمضان هذا العام ان شاء الله يا ربي يجيب لكم الصحة والهنا وكل ما تتمنى، وان شاء الله كل مريض ربي يشافيه. الناس الغربة ان شاء الله يا ربي اللي ما جاش لماليه ان شاء الله يا ربي ان شاء الله توصلوا لمرغوبكم ويفتحوا لكم ربي بيبان الخير ان شاء الله. اليوم كولا جبت لكم زوج وصفات، مطلوع تاع طاجين و شوربة فريك بطريقة كولا. ان شاء الله يا ربي تعجبكم، تبعوني حتى الاخير، ما تنساوش بتشجيعاتكم وتحفيزكم، ما تنساونيش بال commentaire شباب، ربي يخليكم. هاد زويره la recette نشربها ذاك حوجها زيت الزمور وكذا شي طاح نسمن اني غشي طاح بما انك نيتحرق راه الزيت ني اني غاكسو مني ورني غا تفصلت تحميه غتبيغ توا بيان هكا كي مشطوح النفس تكورجيت اكد النفس تزروديات ذاكي كان ادجا كلشي ذيقيو سيما دهكي غدار سينو لي دار سايق حوايج طوماطيش تاع قيث رابيغت اني غاستا نجاه طوماطيش تبواط إفيفي زكوا الكركم إفيفي فركان spécial وكاني spécial شرده ارني غاس اسمي قارن راس الحانوت خيضه كلش de toute façon ندير يا قارني في صندوق الوصف كني استغارة اري غاس الحمص ومرقه كلش سمال غاس الدرساني غاني الحمص ومرقه كلش شوية la couleur ينس اشحال اشكت voilà دوغي على الفريك كم كيتخدمها نكيني اثنا الفريكينو غام كي تخدمها غتسير دغو كتفرو تسينا سرع شوية بومان وسبيغ الكسفار اكل شي تيشيرت هالداخي ما يسوي كماني ويجبد الريحاني فريكني ويتفقد ذا ذاكي ثمرميط انو اثقلو الفريكني تجيغ في اللغس اتن تمرميط يستخدم ثمرميط كي تطفي لقيس وفنجين القهوة سويفكي نفريك خاطر تسير ضد يروحك ورقاقني غادي نغي لو كوينات تكسر صافي تسيد سوا سوا ميثو يزاهي كثقيك ويخضراني هذا سارة افريكني غثن من بعد ميكسوا امان هي قاكي كاس تسميرم اثمرميط. حبيباتي هنايا الشربة حكمت زيت الزيتون وشوية السمن واللحم وزدت له شوية ما باش ما يتحرقش زيت الزيتون. اللي حبيتو طيبو بزيت المائدة normal، بصله مقطعه رقيق وشوية زروديه وشوية قرعه ولا كوسة نص نص. انا درت نص حبه زروديه ونص حبه قرعه كيما راكم تشوفوا هنايا. خليت كامل هذوك الحوايج يتقلاو وبعد حكمت الدرسه. في هذه الدرسه واش عندي؟ عندي طوماطيش مكرفجه ملعقة كبيرة طماطم مركزه والتوابل درت كركم كمون. de toute façon هذوك التوابل نحطهم في صندوق الوصف باش هكذا ما يكبرليش الفيديو. وبعد درت شوية حمص وبعد زدت له هذيك الدرسه وبعد خليت كلشي يتقلى. ومن جهة حكمت فريك تاعي قيس فنجان تاع قهوة تاع حليب قهوة حليب هذاك القيس تاع المرميطه تاعي وحكمت شمختو درت له شوية حشاوش. كي تغلات المرميطه تاعي درتو في الداخل voilà. سمحوا لي كي نهضر بالعربية والقبيليه ما نلحقش باش نفهمكم كامل، donc نحط لكم كلش في صندوق الوصف، سمحوا لي برك. donc نوليو للمطلوع. ثعد نغير ثمثوت دي ثمثوت كي خمسنات الكيات بورن اي ماس رني غ الكيلة الفرينة من كل الكيلة غادي غاس تغنجي تمشطح الملح تغنجي السكر ثمقراتي وكن كان ايدي دوري شوية الزيت القيس تغنجي ثالث نزيد زمور ثغنجي تمقرات كاع تمثوت تجمع كل سوامان اما ناكي قضيين تياد نا مزغين ايوا كني اتايا ثمثوتنا rapidement surtout ما يثضق غرس خمة ثمانية مزغين ذاكي ثورا غنجمعوك la pâte ينو la pâte اكي يقاتي تيقاق ثيقاتي تقورات اتنارك شوية من حواجرة غتقار parce que ولا نتولا حواجرة اطاس ونارك. حبيباتي هنايا نحكمو 2 كيلات سميد متوسط ولا رقيق كيما تحبوا. زدت له كيله تاع تاع فرينه، ملعقة صغيرة لكل كيله تاع الملح، ملعقة كبيرة سكر، ملعقة كبيرة خميره الخبز. ومن بعد نشمخوه بالماء الدافئ حتى يوصل لهذه الدرجة ونخليوه يرتاح شوية، ومن بعد نعجنوه. انا العجين نعجن بهذه الطريقة، ما نعجنش العجين تاع بكري، نعجن بهذه الطريقة. 5 دقائق نحيته خلاص تعجن، خاطرش déjà سميد تاع اليوم مليح صافي يساعد في العجين، ما تهم c'est pour ça ما نسحقوش نعجنوه بزاف. 5 دقائق 10 دقائق خلاص. اثني هي ثويم لا texture كي قات الصوصيم، ومن بعد سيسينا تجمد ذي ستافو كان قيسنا 5 دقائق. سيسينا هي الدم ما تركم شوية، قيسنا 5 على 10 دقائق وتديباسي ثارا. انا رو كي يقا كي قات تركم ذا شيا خاطش الخم ماشي دا سيوفو غا سيوفو مولوكثيا مي استنو ما من حاله ما ثويم يبض ذيقق يقد يقيق الكثيني باش يكونوا تتفغارا تمازايات مثوتنون ودفاق تشورك ذليترو وثفارج. فوالا وي ثبات كنا مشي خدمة غير فاسني سي بور سا اثن تولا مشي كيق ذاكي يارك 5 دقائق اي جبد داين يارك اشو ذاكي باش كان كان سانو غامان الصوصيه رابيدمون. حبيباتي شوفوا بهذه الطريقة دقيقة نحيتو دقيقة وصل. donc نقول لكم تبعوا هذه الخطوات، ما تراتيوش حتى خطوة، خاطر كل خطوة كما نقول لكم مهمة. شوفوا والله العظيم عجينه خفيفة وما ما شدتليش بزاف الوقت، خليتها ترتاح شوية. شوفوا كيفاش دارت. donc هنايا حبيت نزيد لها شوية ما باش هكذا تولي هذيك هذا يولي هذاك المطلوع خفيف. شوفوا نبابل والله العظيم بهذه الطريقة تاكلوا مطلوع يشهي وتزوخوا به وين ما رحتوا. هنايا خلاص العجينة c'est bon كملت كم وصلت كما يلزم. donc نحطها داخل هذيك الطبسي ونخليها تختمر ومن بعد نولي لكم. ثورة ذاكي ما كتوايم ذاين هنا مشي كيقات الصوصيم دو تفاصيل ونتناثا ذايقة قميحة خاطر باش نتفاق ثمثوت نون اشكيت. ثورة جت قاد توك طريبيان في كثاش شطح الوقت كي يشغينون اجت تتايا سيسينا غدو غايا وتوايم امشي كياقات تقارصم ومشي كياقات تسبو. ما هبط مدار ذاكي وتثارا كولا وتثارا غتنكوراجيم شوية وكنا تافونسيا. ذاكي ثورا ثنت دما دوك لي الخضرة ني إيريغ تمزور ثمرميطني وخدماتو كافجرتي وكني تافجر كان حوج غير تصدى ما صدقت يتفغ كنيها لي شارفني. هنايا حبيباتي حكمت هذيك الخضرة نحكموها كي تطيب نحكموها نعبزوها هكذا بالفرشيطه باش نحطوها من بعد داخل الشوربة وتجي هذيك الشوربة خاثره وبنينه. انا ما نديرش البطاطا وما نديرش بزاف خضروات وتجي الشوربة تاعي خفيفة وبنينه. هنايا كي طلع هذاك المطلوع ولا اختمر نبداو نقرصو فيه. انا نمد لكم طريقه تاع جدادنا جداتنا ولا يماتنا امهاتنا. انا نبقى نقرصها داخل الطباسه وتجي يجيني مطلوع هايل وشباب. شوفوا الطريقة تبعوني وان شاء الله يا ربي هذا رمضان تجربوها وتنجح لكم. اللي ما ينجح لهاش المطلوع بهذه الطريقة والله العظيم توليو محترفات. ميغويا غور كثيني غادك مصيغة قرصة سلاميطا داكا ونتفكا غاساكي déjà فكا ونتي دير فيديو يعدل اشوف ديال شوية la méthode ديال شوية الحوايج وني تبان هذه زابليك تلاي حاجة فيديان. ذاكي ثورا كما صيغة قرصة غارسي ضفتيين خاطر باش تسهيا الشغي نا تسهيا الشغي تيكا ديك مصان ثمثوت ثورا تيكا دي صافون في غير هذه ثمثوت la méthode داكي زريغ بلي كتبغي مثوك تحرشم اتطفم تضبسين نتا شوية بولن سينا تقاسم تمثوت نكوت normal ومن بعد تسعديم تقولن وتسلم صادفتي وتتجم اتاي شوية كان تجي اتاي مليح parce que déjà ثويا يوم بوفري. ذاكي ثورا normalement يدفع ثلاثة حفوين mais comme نكتيا غا فرحين وذا مقران خدمة كان سنة في كل تكنا سلكا وخنوي ملي كانت سامة فرحة مشطوح ثلاثة الكيلات ونتفغد ثلاثة خاطر كل الكيلة تقرص فوالا. ثوان كيما إذا كي غتقرص غير كل ود نميي تويم سفرح وتويم فيها نسب خاطر ضعني أطاس أطاس ينتبع سي تزوارة أكاكيا وكني تسميكتايا وند ميا أميك أتسبون ثمثوت. أثان من بعد ميثويا قد تغمم إوا كان تايي شي طاح كان ماشي طاس جورا أتير سمكا ونتيحو داخيو طاجين نا داخيو فرح أكاكيا طون تقدش شي طاح غايم خاطر سورتو ما يحماني خامن دقيقة كان أدد ما غرفايا وكان الصغيم كل أولاني خاطر أولاني كيما يحرقاون ذوك فرح توغاي تصورخ توغاي تمرزاكوت يقاس تزوين ماكم مليح أتنفض مليح أولاني إوا كنا ونتفاخ ثمثوت تزيدات أشكيت. بعد ما خمرت شوية هذاك المطلوع اللي قرصناه داخل طباطا نحكمو غربال نفضو مليح هذاك السميد، وبعد بهذه الطريقة نحطوها في الطاجين ساهله ماهله، وبهذه الطريقة توليو محترفات ويخرج لكم مطلوع رائع وخفيف وبنين. هنايا نحكمو، انا قلت لكم الطاجين تاعي كبير c'est pour ça درتهم كبار. نمشيوه كامل في الطاجين، الا حبيتوها رقيقه رقوها، الا حبيتوها خشينه خلوها خشينه. انا حنايا نحبو المطلوع رقيق كيما راكم تشوفوا. ذاك ما كحتوايم سوق غرديني كانت تختي داخيو فرحه فرحين مقار c'est pour ça. إثي حميح كون ما تحميم تترقق 5 ترقق ما حميم ثبتو تزوران 5 تزورات سينا 5 سنتور ذي ثيمست وغمسة وكنيا او نتفاغ داخل فيد ونتفاغ تفارجوك داخل. حبيباتي لازم تغطوها باش يجيكم المطلوع تاعكم منبل وخفيف. اثن لا ريزيلطا تنتمثوتنا عام كي تفغد اشكي ثلاثي ديك زما وتويم كي تفاغ تمثوتنا سيس داخل باش وكنيا خاطر ما تسبا الحاجات حمية جوسكا لا فان صافي. هي قد توايم ام كي تفاغ داخل ويث كان كي تفاغ تخففت ديالنا شغل ليبونج جورا وتشورا راه ذوي ويانا تشورو كذي ليترو. ان شاء الله هاتي جرب سلا فاسو ياكيا او نديني مزايا تصلي روسات تمثوت صغار كولا دونك ان بو دونكوراجمون كان كولا ايوا كني او نداوي ديما جديد كل سقرا غاونتي دوا ياكيا اهان الكوتيني نظن ميتي ديك الزمان كي تفاغ او نديني تمثوت تاكي ثرايوسي ان شاء الله هاتي تسيم الكل. حبيباتي المطلوع تاعي هاولي كيفاش الخرج. انا ما نحبوش خشين نحبها رقيقه. c'est pour ça خرجت شوية رقيقه mais بصح تقدروا تخلوها شوية خشينه. اللي يحب المطلوع طالع كل واحد كيفاش يحبو. شوفوا كيفاش خرج من الداخل فراغات بزاف والله العظيم مطلوع خفيف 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 والبنه ما نحكي لكمش بنين. نتمنى تجربوه بهذه الطريقة وتعتمدوها على هذه الوصفة. وكاين بزاف وصفات من عند كولا، انتظروني في فيديوهات قادمة ونمد لكم بزاف وصفات. والشوربه تاني ما نحكي لكمش خرجت ما شاء الله حميمره وخاثره. ان شاء الله يا ربي تجربوا وصفات تاع اليوم. نقول لكم صحة رمضانكم، صحة فطوركم، شهيدكم في الجنة، في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله. سليت دو روسيتاكي ونتبوغي وساكيا ثمثوتاكي وندينيغ خاص يستيد زريغ بلي كنت تعجب وشرذايا قد هدر غير فلاس تانكات وميم طون تزكواخ ثكي كنت نحمي الفنا كتاكي كان يدسبويا غادي رمضان تودي غير لا روسيتاكي اشكيت او ندينيغ سيه دلي روسيتاكي ونتبوغي وساكيا ان شاء الله هذا les recettes تاعكم يعجبن. ارجوتي دي les recettes دي تدون les recettes تمثوت les recettes les gratins عطاش les recettes هذا ونداوي كولا ونديني صحة فطوركم صحة استزمرت الفطور نون ونديني جاكم دي لهنا ذي الامان ارتيكل تنظن ان شاء الله ما يبغوا حنين. باي باي.